دوك ندير لك abonner، ياك؟ سير فقيه كيما هكا. لا خويا، انا ما قلتلكش دير لها abonner، انت مزروب على ايوا. abonner. تقول لي. التليفون هضر مع عندك داير prise ملصق ال prise ولا؟ لا لا. عندك راه مخلي ال prise تما، راه شعل العافية تما. غير ما كاش وين نحط التليفون سي فقيه، ايوا هكا باغي. بلاش السي فقيه نمشي للضو، راني ناعسه في السطح. ناعسه في السطح، ما عندك دار؟ اه. ما عندك بيت؟ لا، عندي، غير كاين الصهد. فين ساكنه؟ بركان. عندكم الصهد بركان؟ وبزاف. والسطح بارد؟ وكاين العوين، ماشي بحال الدار. باغا تزوج يا استاذه؟ واه. اسميتك؟ شيماء. شيماء، شيماء، شحال في عمرك؟ 22. شيماء، 22 عام، فين ساكنه؟ بركان؟ واه. شيماء ساكنة في بركان. فايته مزوجه شيماء؟ لا. شنو كدير شيماء في الحياة؟ خدامة. خدامه فاش؟ صالون. الصالون، مزيان. هاد السيد اللي باغا تزوجي به شحال خصو يكون في عمره؟ من 25 حتى 40 حتى 45. اجي انت داير شي عرا في الحساب ديالك؟ لا، دخل شوف الفقيه. انا سولتك، الناس كيقولوا لي الفار، اشنو كاين تما؟ نعم، ما جاوبتينيش. لا، ما كاينش العراس الفقيه. ندخل نشوف؟ واه. لا صافي، ما كاين والو. قولي لي، هاد السيد اللي باغا تزوجي به شحال خصو يكون في عمره ما بينه وبين؟ ما بين 25 حتى 45. ما بين 25 حتى 45، ما بين 25 حتى 45، واخا. والمواصفات؟ يكون ولد الناس. يكون ولد الناس. لا لا، ماشي مهم الفلوس السي الفقيه، يكون خدام. انت تعاونية ولا ما تعاونيش؟ انا ما غاديش نخدم لا تزوجت به. اش ديري؟ نجلس في الدار. تشدي الركنه، تشدي النميمه. وانت فهمتي. العيالات ما يبقاوش يشدوا الدار، اللي عندها شي خدمة تخدم، لا يشد الديور. كانت المراة كتجلس في الدار، كتوجد لراجلها وكطيب ليه وكتعجل ليه، وكيجي الراجل في العشية كيلقى تبارك الله الماكلة والدار مسيقه والدار ومبخره والدنيا زوينة والمراة مسوكه وتبارك الله والشعر مسرح. دابا الراجل نهار كله في الخدمه، المراة النهار كله هي في الدار، كيجي الراجل في العشية كيلقاها شعرها ضاربها الضوء، الجفاف ديال ال potager على كتفها بحال على القادوس، الدار مرونة. اش كانت كدير هاد المراة؟ الله اعلم. واسمع السي الفقيه، انا يعني بقى نخدم غير من الدار، بقاو يجيو عندي بنات نريقل لهم الشعر والضفار والماكياج غير في الدار ونعاونو. ياك؟ انا راه واحد الراجل طلق مرته على قبلي، اقسم بالله. وقت ما يدور يقول اش كدير؟ كيقول كتفرج في الفقيه. والله الا كتفرج في السي الفقيه. شنو كتعني هاد الفار؟ الفار هو المرابط. واخا، شكون اللي بغى، شكون اللي مهتم بشيماء؟ عندها 21 عام، ساكنة في بركان. انت اصلية بركان، ياك؟ لا، انا اصلي من سلا. واش داك البركان؟ والسي الفقيه، المكاتب. كيفاش ما تزوجتي؟ وقلت لك ما مزوجاش. إيه، واش داك البركان؟ ورا ماما اصلها من هنايا. ها، وقول يا ماماك اصلا من تم. واه. وباك؟ من سلا. من سلا. واخا، شكون اللي مهتم بها يكتب مهتم بها. الظريف، طلع لي شي ولد الناس معقول اللي عنده ما بين، شحال قلتي؟ ما بين 24 و 45، ياك؟ وما بين 24 حتى 45. ما بين 24 و 45. يلا، اللي مهتم بها يكتب مهتم بها. يلا اجي نشوف هذا السيد هذا، راه بان ليا شوية بعقله، عا شوية طلع. اجي نقول لك، فين كتشوفي انتيا؟ كنشوف فيكم، كنشوف واحد المشط. لا صدقي، واحد المشط جدا ليا ليدي، شوف. اش درت؟ مش مش. هو تتيا كطيري، تتيا ما متباينة كتشادي معاهم. لا لا، والله الا جيت نعس هو يقمشني. أو طلع طلع طلع، زوجوا هذا السيد هذه، الله يجازيكم بخير. اللي باغا شي، اللي عنده ما بين 24 و 45. واه. هاكاك، واخا، طلع ولدي. هبط هبط هبط. اللي عنده الصداع ما يطلعش عندي. جالس في الدار مرتاح tranquille، كاين عندك ال calme، مرحبا. السي الفقيه، البارح حيت كنصيفط لك باش تطلعني، والو. ايوا اختي، راه عرفتي شحال من عباد الله كاين. واش كتشوفي les commentaires كيفاش كيطلعوا ولا لا؟ كتشوف، ياك؟ غنشوف. ايوا شنو، انا شحال عندي من عين؟ شحال عندي من عين؟ هي جوج. ها، وبغيتي راه ما يمكنش تطلع كل شيء. طلع طلع صاحبي، طلع. تماك. سلام، واه السي الفقيه، كي راك داير؟ دير اخو الكاميرا دير الكاميرا ديالك لحم والدي. نلبس غير تريكو يا السي الفقيه. كل شيء عريان صاحبي، حتى انتم لبسوا حوايجكم اصاحبي شويه. والله لا نلبس لا تريكو يا السي الفقيه، حقيقة. يلا دير. انا من الجزائر سي الفقيه. ايوا كملت. دقيقه. زيد، يلا دير الكاميرا. واه واه سي الفقيه، هاني درت الكاميرا، ها ها. انظر الكاميرا، شدت الطاكسي ولا؟ السلام عليكم. اللهم لك الحمد، الحمد لله الذي هدانا لهذا. نمسح الكاميرا ديالك. نبغوك من الجزائر، كاع يبغوك السي الفقيه. والله اخويا الا كان سبحان الله صاحبي، بغيت نفهم واحد القضيه. الناس ديال الجزائر كيحبوني واحد المحبة الله لا يعلم بها الا الله. والله الا نبغيك السي الفقيه. وتانا نموت عليكم ونحبكم. والله بارك الله فيك السي الفقيه. مسح لي على الكاميرا، مسح لي الكاميرا. راني فاتح الكاميرا، ماكش تشوف؟ مسحها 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 مسحها. واه. العوينه مسحها. لا، حيد صبعك، صبعك، لا، حيد صبعك. مسح بتريكو. ها. لا عندك صافي. كي داير اخويا، بخير؟ الحمد لله السي الفقيه. سماك الله، سماك الله. عز الدين. سميتك؟ عز الدين. عز الدين، مهتم بهذه السيده؟ مهتم بها، واه. شحال في عمرك؟ انا 34. 34. واش كدير في الحياة؟ انا نخدم التجارة سي الفقيه. خدمت تجاره. واش بغيتي تجي عند غتجي عندك الجزائر ولا غتجي عند المغرب؟ ايوا ما نعرف هذه، فاهموا عليها هذه. ما نبلي بتا حاجه، ما نبلي لا بكارو لا بشراب، ما نبلي لا بكارو لا بشراب، ما نبلي بشابه ورده. والو، الحمد لله، ورده شارلومان. ما نبليش بها. والو والو، الحمد لله. واخا. قول لي كتصلي؟ الحمد لله نصلي. كتصلي، الحمد لله. وهضر معاه، تواصل معاه، تفضل. السلام عليكم اختي، لاباس؟ العام كي داير؟ لاباس عليك؟ الحمد لله، راني مهتم بك. وانت في الجزائر وانا في المغرب، كيف نديرو ليها؟ ايوا. اختي، حيدي صبعك من الثقبه ديال الميكرو، حيدي صبعك من الثقبه ديال الميكرو. كاين بزاف جزائريين مغاربه، مغربيات، normal. وانيشان. ايوا، واش قلتي؟ ما قلت والو، اش قلتي نتايا؟ خلاص، قصدك ندير لك abonner، ياك؟ سير فقيه كيما هكا. لا خويا، انا ما قلتلكش دير لها abonner، انت مزروب على ايوا. abonner. تقول لي. التليفون، هضر مع عندك داير prise لا، ملصق ال prise ولا؟ لا لا. عندك راه مخلي ال prise تما، راه شحال العافيه تما. غير ما كاش وين نحط التليفون سي فقيه، ايوا هكا باغي. قول لي انت شنو الخدمه ديالك؟ اش كتخدم؟ انا نخدم التجاره سي فقيه. تجاره. واش بغيتي ولا ما بغيتي؟ وبغيت لا كان معقول. بغاتك. أيوا. شوف. معقول. معقول. شنو الشروط ديالك اخويا؟ انت شنو الشروط ديالك؟ الشروط ديالي، المهم تكون تصلي سي فقيه. قرب هنا، ما كنسمعوش. المهم تكون تصلي وبنت فاميليا سي فقيه. الحمد لله. وانت اختي، شنو الشروط ديالك؟ انا قلت لك السرقه في الاول، يكون غير ولد الناس وخدام بدراعو وصافي. ايوا، المشكل دابا راه المشكله دابا لا بغات دابا لا تزوج، الى فعلا دابا المراه كتبع الراجل. دابا الا تزوج، الى تكتب الله وغتزوجوا، خاصك باش تمشي عندك خاصها الفيزا. لا، تدخل الجزائر normal. لا ما لا. لا، السي عبد الجيد راه داير الفيزا. المغرب ما عنديش، كنجي ندير من المغرب للجزائر، اصلا ما كانش طياره يمكن من المغرب للجزائر. خاصها تمشي حتى لتونس. تونس. من تونس تدخل الجزائر، حيت فهمتي، حيت نديروا لها حل السي فقيه، نديروا لها حل. وشنو هو هذا الحل؟ وهضر مع السي تبون يهديه الله، يبع يفرق يحل لنا داك الحدود، ولا غنبدا نغوت. انا راني قريب من الحدود، شوف. والله. افتح الحدود السي تبون، افتح كاين عائلات السي فقيه في راه الحدود المغرب تاع والجزائر قلب واحد. كاين هاي عائلات السيده باغا تزوج بجزائري، كي نديروا ليها؟ كاين عائلات السي فقيه مغربيات ساكنين في الحدود، والله ما يروحوا للمغرب. واه واه، ولكن هذوك راه مولف. درك انا ما نقدرش نمشي للجزائر ونبقى عايشه تما، كاينه حياتي كامله، خصني نجي نشوف والديا هنايا. ايوا، نديروا لها حل، الفيزا normal. شوف، والله سيدي لا من هذا المنبر الى المغاربه مفتخرين براسهم انهم عندهم جيران سميتهم الجزائر، والجزائر مفتخرين براسهم عندهم جيران سميتهم المغرب، قسما بالله والله العلي العظيم. شتي شوف، رغم هاد الهضره والكلام اللي كتشوف، وهذه غير من باب المحبه، والله سيدي لا الجزائر والمغرب قلب واحد. قلب واحد. ما كاينش فيها المزاح. ما كاينش فيها المزاح. كنحبوكم وكتحبونا، شوفها غنمضغوكم ونصرتوكم. خاوه خاوه، والله لا خاوه خاوه. اللهم لك الحمد، الحمد لله، الحمد لله، نحمد الله عليها جوره. هو السي الحاج تبون الله يهدي علينا وصافي. الله يهديه، والله غير الله يهديهم كاع. الله يهدي علينا، اما راه الشعب راه قلب واحد. قلب واحد، والله لا قلب واحد. هذا هو اللي كاين. انا كنسكن في الحدود مع المغرب. وانت انايا؟ حدود مع واش من ولايه؟ مع بشار؟ لا، هي راه بركان. الجزائر. بركان جايه تحت وجده. اي. الحدود مع بشار. دابا شوف، غطلع عليها من الحدود، كاين الرايات، انت قريبه لك ديك جهه الرايات. قريبه قريبه. صافي، من تما طلع عليها وطلع، شيروا بعضياتكم. تعرفي فيكيك؟ فيكيك، تعرفي فيكيك؟ فيكيك، فيكيك جايه تبان من الولايه، من بني ونيف. يبان المروك، يبان انا الديار هذوك ويبان. الرايات، هذاك الشباك اللي قاسم بين المغرب، داك الواد اللي قاسم بين المغرب والجزائر هو اللي راني قريب ليا. ايوا صافي، جيران. ايوا نحرق لك وخلاص، نحرق. ايوا رواح، مرحبا بك، بلادك الثانيه. سير فقيه، لا لا، لي الشرف كي طلعت معاك سير. ما شرف ليا اخويا، والله الا شرف ليا، وتحية للشعب الجزائري قاطبه، وخوت وحباب، وعندنا خوتنا في الجزائر، وعندنا خوتنا، وكنحيي من هذا المنبر كينغ اسماعيل، راه صديق ديالي جزائري ولكن في نفس الوقت مغربي، كيحب المغاربة واحد المحبة كانه كيحب الجزائر. لا لا، انا ما صار عندنا من الجزائر كيبغيونا وكنحبوهم وكيحبونا، وحنا قلب واحد. سير فقيه. حتى لا، الهضرة نتاعي راه يديروا كيما المغرب سير. غا هو الله يهدي ما خلق وصافي، وان شاء الله تيسر الامور وندخلوا عندكم وتدخلوا عندنا وما كاين حتى مشكل. يلا. يلا شوف، درتي لها اضافه؟ مازال، هاني درت لها اضافه. ديري لي اضافه. ما كنعرفش انا السي الفقيه. زائد حدا سميتو وركي عليه، صافي. ما كتعرفيش، كتعرفي عند مشات قمشيه. والله ما عرفت ولا هادشي مشى كاع. ان شاء الله نتفاهم معاها، الا ما تفاهمتش معاها شفع ليا. خلاص، الله يسهل عليكم. هلا في راسك سي فقيه. يلا، الله يعاونكم، الله يعاونكم.